زبير متروسه زبالة بشكل يعني فظيع. ما اعرف، يعني من اول مهام البلدية هو تنظيف المدينة، يعني وين ما تروح صايرة الزبير مزبلة. عجيب هاي الطرق، صاير شيء يعني ما اعرف، اكو ضراب من البلدية، ما معقولة. تفضل هاي نص الزبير، هاي الزبير ليش شكو؟ شنو صاير؟ يعني فد منظر مخجل، مخجل بشكل فظيع. شنو هاي؟ شنو صاير؟ عجيب، اكو ضراب. شنو الموضوع؟ يعني هسه بدل هم راحوا على السواتر هاي اللي تحمي الناس من المظلات، تحميها من الشمس، زين، وحاربوا الناس بهذا الموضوع، خصوصا بالصناعية، ناس درجة الحرارة فوق 50 اضطروا يشيلون المظلات ويشتغلون تحت الشمس. زين، مثل ما يردون النظام، احنا كمواطنين نريد النظافة وان يقومون بمهامهم. وين السيد مدير البلدية؟ عجيب عجيب عجيب، شيء مقرف.